السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال المانجمنت اكسبليكاسيون خاصة بالباشلور بكالوريوس S1 ايكونومي اي جيستيون بجميع لي فيليير ديالو، اي اوسي بور لا ليسونس فوندامونتال S1 ايكونومي اي جيستيون، اي بور لي ديفيرونت étudiants اللي كيقراو المانجمنت ولا l'organisation des entreprises ولا l'entreprise et son environnement في les différents établissements privés et publics. Donc la partie d'aujourd'hui c'est la partie numéro 29 جزء رقم 29 اللي غادي يكون الابيزود الاول ديال ليكسبليكاسيون ديال لي ستركتور دونتربريز. اليوم ان شاء الله غنبدا لكم ليكسبليكاسيون ديال لي ستركتور دونتربريز. غنشوفوا اول حاجه سي كوا، شنو كيعني هذا الكونسيبت ديال ستركتور دونتربريز، شنو هما لي ديفيرون تيب دو ستركتور دونتربريز اللي كاينين. دونك اول حاجه نبداو بها ديفينيسيون. دونك la structure, c'est quoi une structure? Donc, on va structure, le binier des sharika. Donc, la structure d'entreprise peut être définie comme la somme totale des moyens employés pour diviser le travail entre des tâches distinctes, pour ensuite assurer la coordination entre ces tâches. Donc, structure d'entreprise, يمكن نعرفوها هي داك المجموع ديال لي مويان اللي كتستعملهم لونتربريز، لي مويان باش تقدر انها ديفيزي لو طرافاي، باش تقسم لو طرافاي. كما شفنا في الشابيتر ديال لي فونكسيون دونتربريز قلنا بان لاكتيفيتي في اون انتربريز ولا طرافاي في اون انتربريز يتقسم على ديفيرون فونكسيون، كل واحد كيشوف الفونكسيون ديالو، فونكسيون ديريكسيون، فونكسيون برودكسيون، فونكسيون سيكوريتي، فونكسيون ار اش اكسيتيرا. دونك لا ستركتور نقدروا نعرفوها بانها هي هذاك لا سوم توتال، يعني المجموع ديال دوك لي مويان اللي كدير لونتربريز باش ديفيزي لو طرافاي، باش ديفيزي لو طرافاي اونتر دي تاش ديستينكت يعني هما لي فونكسيون. Poursuite, assurer la coordination entre de ces tâches. يعني ان لا كورديناسيون اونتر هاد لي فونكسيون اللي قلنا ولا لي تاش كيبان في لا ستركتور. لا ستركتور هو هادوك لي مويان اللي كدير لونتربريز باش ديفيزي لي تاش ودير الكورديناسيون اونتر هاد لي تاش هادو. دونك هنا لا ريبارتيسيون اون فونكسيون اي سيرفيس كيما شفنا au sein d'une entreprise apparaît dans le cadre de cette structure. يعني ان لو طرافاي ديال لونتربريز كنلقاو فونكسيون ديريكسيون، كنلقاو فونكسيون مثلا كونطابل فينونسيير، كنلقاو فونكسيون برودكسيون، كنلقاو فونكسيون باغ اكزومبل ار اش. دونك هاد لي فونكسيون دابا لو طرافاي قسمناه. دونك راه لا ستركتور ديال لونتربريز راه بوغ اوبجيكتيف ان نديرو واحد لا كورديناسيون، واحد التناسق بين هادو. دونك لا ستركتور دونتربريز كتبان هنا، ها هو لا ستركتور مثلا هكا اكسيتيرا كل واحد سميتو. دونك هادشي كيما قلنا. دونك la structure de l'entreprise en fonction et services au sein d'une entreprise apparaît dans le cadre de structure. يعني أن la répartition des fonctions qui مشيت لكم les services كيبانوا في la structure de l'entreprise. Donc c'est quoi la structure? La structure d'une entreprise forme le schéma, هي واحد الشيما de répartition des tâches, des pouvoirs et des responsabilités. واحد الشيما ديال التقسيم ديال les tâches ديال les fonctions ديال لي بوفوار السلطات، واحد كيحكم على واحد، كل واحد علاش كيحكم، اي لا ريسبونسابيلتي المسؤوليات. دونك établir les structures a pour objectif de quoi؟ اول حاجه définir les services à constituer في لا ستركتور. لوبجيكتيف ديالنا نعرفوا لي سيرفيس اللي كاينين في لونتربريز، سيرفيس كونطابل، سيرفيس ار اش، سيرفيس برودكسيون اكسيتيرا. هذا اول حاجه. déterminer les activités de chaque service. كل سيرفيس شنو هو لاكتيفيتي ديالو. سيرفيس برودكسيون ها شنو كيدير، سيرفيس ار اش ها شنو كيدير. et aussi préciser les relations entre les services. ونديروا الريلاسيون اللي كاينين entre les services، على الريلاسيون اللي كتجمع بين ديريكسيون سيرفيس ار اش، ديريكسيون سيرفيس كونطابيليتي، ديريكسيون سيرفيس برودكسيون، والعلاقات اللي كيجمعوا بين هاد لي سيرفيس، والعلاقه ديال لي سيرفيس مع لي سيبوردوني ديالهم، لي سالاريي ديالو. هاد لي ريلاسيون يقدروا يكونوا ايرارشيك، يعني واحد كيحكم على واحد، راه نشرحوا هادشي مازال في لي ستركتور. فونكسيونيل كل واحد كيحكم على واحد، ايرارشيك يعني داك اللي فوق منك كيحكم عليك. فونكسيونيل يعني على حسب الفونكسيون، ولا دو كونساي يعني ريلاسيون كيعطي غير النصائح. دونك هنا une structure d'entreprise est représentée par un organigramme.
لورغانيغرام. دابا هذا اللي رسمت لكم هنا راه كيتسمى اورغانيغرام. بحال دابا هذا مثلا هو البي دي جي ديريكتور جينيرال ديال لونتربريز. دونك هذا اورغانيغرام. اكسي هنا كيكونوا لي زاتولي كيحكم على لي سيبوردوني ديالهم. دونك هذا اورغانيغرام. دونك la structure d'entreprise est représentée par un organigramme. Celui-ci est un graphique qui représenté sous la forme d'un document d'ensemble de la structure d'une entreprise et permettant de se rendre compte les différentes liaisons peuvent exister entre les services. Donc, la structure d'entreprise, كنمثلوها بأورغانيغرام. Organigramme واحد الجرافيك اللي كيكون sous forme de document اللي كيكون فيه l'ensemble ديال الستركتور ديال لونتربريز، يكون فيه لا ستركتور ديال لونتربريز. هاد لورغانيغرام كيعطينا فكره على لا ريبارتيسيون دي تاش، لا ريبارتيسيون دي ريسبونسابيلتي، لا ريبارتيسيون دي بوفوار اي لي ليزون اللي كاينين اونتر لي ديفيرون سيرفيس اللي في لونتربريز كيما شرحت لكم. دونك l'organigramme fait apparaître le processus réel كيعطينا دوك لو بروسيسوس ريال دو ليكزيرسيس دو بوفوار. يعني كيفاش لو بوفوار كتكون السلطه كتكون في لونتربريز. دونك لا ريبارتيسيون دي تاش اي لي ليان فورميل انتر لي سيرفيس كيما قلت لكم. دونك لي ديفيرون ستركتور دونتربريز اللي كاينين عندنا لا ستركتور هيرارشيك، لي ستركتور تراديسيونيل سو فورم ميليتير، عندنا لا ستركتور فونكسيونيل، عندنا لا ستركتور ستاف اند لاين اللي هي هيرارشيك و فونكسيونيل جمعهم بجوج، عندنا لا ستركتور ديفيزيونيل وعندنا لا ستركتور ماتريسيال. دونك هادو هما لي 5 تيب ديال لي ستركتور اللي كاينين. كل بارتي كل فيديو غنشرح لكم ستركتور. دونك غنبدا لكم بهيرارشيك هي الاولى، عاد فونكسيونيل، عاد ستاف اند لاين، عاد ديفيزيونيل، عاد ماتريسيال. دونك جيسبر انكم استفدتوا من هذا الفيديو. المهم عطيتكم فكره على ستركتور دونتربريز اللي خصكم تعرفوا بان ستركتور دونتربريز هي واحد لا ريبريزونطاسيون ديال la répartition des tâches, des fonctions et des services dans une entreprise, du pouvoir et des responsabilités. Donc, les pouvoirs et les responsabilités, la répartition de fonctions et de services, qui est la structure, ou la structure qui représente l'organigramme. Donc, j'espère que vous avez compris. Au revoir.